Bonjour, on va continuer la série de la physique nucléaire des nationaux pour les sciences maths. Aujourd'hui, on va traiter national 2015. Donc, on a les transformations nucléaires, 2,25 points. Les réactions de fusion et de fission sont considérées parmi les réactions qui produisent une grande énergie qu'on peut exploiter dans divers domaines. مزيان اذا شنو قلنا ديجا قلنا que la réaction de fusion et la réaction de fission sont des réactions nucléaires provoquées ماشي بحال la réaction d'alpha bêta plus et bêta moins تيكونوا هذوك spontanés. هذا واحد la différence entre réaction de fusion et fission avec les réactions ديال alpha bêta plus et bêta moins. مزيان قلنا الفيزيون ملي تيكونوا عندك deux noyaux légers تعطيك donne un seul noyau. الفيسيون l'inverse. Un seul noyau, c'est deux noyaux les produits. مزيان اذا ملي تقول تعطي deux noyaux يقدر يعطي حتى des particules avec lui. اذا noyau وحده تعطي deux noyaux plus les particules الا كانوش des particules. الفيزيون العكس deux noyaux تعطي un seul noyau plus les particules الا كانوش particules. مزيان بعض المرات تيقول لك شنو هي لا رياكسيون نوكليير بريفيرابل واش الفيزيون ولا الفيسيون وتعطيك تيقول لك عطيني دو ريزون علاش لون دو فيزيون ولا الفيسيون تكون بريفيرابل علاش تكون بريفيرابل في لي سونتر نوكليير تتكون رياكسيون دو فيزيون بريفيرابل كو لا رياكسيون دو فيسيون علاش بوركوا بور دو ريزون قيد عندك يقدر يسولوك على هذه بور la réaction de fusion libère plus d'énergie que la réaction de fission. Et dans la réaction de fusion libère plus d'énergie que la réaction de fission. Et dans l'énergie que ça me dit, c'est préférable. C'est السبب الأول. السبب الثاني que la réaction de fission donne des noyaux nuisibles pour l'environnement. Donne des noyaux nuisibles pour l'environnement. يعني تطلق دي نوايو يقدروا ياثروا لنا على البيئه. صافي داكشي علاش الفيزيون ما تطلقش داك لي نوايو اللي تيضروا البيئه دونك هذه تكون بريفيرابل. اذا نقدروا نقول لكم هذه الكيسيون هذه دونك الفيزيون بريفيرابل بور لي دو ريزون اللي هضرنا عليهم. مزيان هادو غير دي انفورماسيون حيت حنا غير تنديسكوتيو هنا ليكزارسيس. بور لي دوني عطاك 1 ميجا الكترون فولت باش تحول لجول عطاك لا ماس ديال الهيدروجين A1 لا ماس ديال الهيليوم اي لا ماس ديال لي زيلكترون. قلنا ملي تعطيو لي ماس c'est juste pour calculer l'énergie produite. وملي تعطيو لي ماس نديرو لي ماس ديال لي برودوي موان لي ماس ديال لي رياكتيف. كاين دوطخ تيب ديال لي زيكزارسيس تعطيك l'énergie de liaison. الا عطاك l'énergie de liaison تدير l'énergie de liaison ديال لي réactifs moins l'énergie de liaison ديال لي برودوي. وتعطيك الريزلتا ديريكتومون بالميغا الكترون فولت. بالنسبه لي ماس ما تعطيكش بالميغا الكترون فولت. اذا انت ندير لي ماس ديال لي برودوي موان لي ماس ديال لي رياكتيف ولكن تضرب في 231 هي اللي كاينه هنا 5 ميغا الكترون فولت بار سكوند بار سي كاري باش تعطيك بالميغا الكترون فولت حيت باش تختزل داك السي مع السي كاري اللي كاين هنايا وتعطيك لينرجي باش بالميغا الكترون فولت. اذا ضروري باش ملي تستخدم بلي ماس خصك ضروري تضرب في هذا الرقم باش تعطيك بالميغا الكترون فولت. عطاك اون برون لا ماس هنا بعدا عطاك 1 يو بالكيلوغرام اللي بغيت تحول للكيلوغرام اكسيتيرا. قال لك اون برون لا ماس دو سوليي ام اس est égal à 2 10 à puissance 30 kg. عطاك لا ماس ديال السوليي. On considère que la masse de hydrogène H11 représente 10% de la masse de soleil. قال لك هاد لا ماس ديال الهيدروجين اللي كاينه في السوليي تتمثل 10% من لا ماس ديال السوليي. C'est-à-dire si on veut calculer la masse ديال الهيدروجين A1 شنو ناخذوا لا ماس ديال السوليي ونضربوها في 10%. C'est-à-dire نضربوها في 10 sur 100 نضربو في هذا الرقم هذا غادي يعطيك لا ماس ديال اش الهيدروجين الا احتاجيناه. اذا بما ان عطاك شحال تتمثل لا ماس ديال الهيدروجين ولا ماس ديال السوليي c'est-à-dire غادي تحتاج لا ماس ديال الهيدروجين اللي كاينه فاش في السوليي. Très bien. Pour la première question, on donne dans le tableau ci-dessous les équations de quelques réactions nucléaires. A, B, C, D, etc. Il y a 4 réactions. Identifiez parmi ces équations celles correspondant à la réaction de fusion. Pour la réaction de fusion, c'est qu'on a deux noyaux les réactifs, c'est un seul noyau les produits. Et
إذا بالنسبة لأ deux noyaux في les réactifs, un seul noyau في les produits, plus les particules, les particules, donc هذه la réaction de fusion. Donc A, c'est une réaction de fusion. ما فيها باس نشوفوا les autres. عندك un seul noyau تعطي un seul noyau, هذه راه تعطي l'électron, هذه راه ديال بيتا موان. Un seul noyau donne deux noyaux, هذه راها fission. Ou un seul noyau plus particules, تعطي deux noyaux, هذه راها fission. Donc la seule réaction اللي هي الفيزيون سي A. Donc A هي la bonne réponse. قال لك en utilisant le diagramme d'énergie, c'est contre-calculé. تلام تلقاو هذا المشكل في الدياغرام دينيرجي هو ساهل. شنو تنجبدوا من الدياغرام دينيرجي كاع؟ شنو تنجبدوا كاع؟ تنجبدوا لينيرجي دو ليزون ديال لي برودوي، لينيرجي دو ليزون ديال لي رياكتيف اي لينيرجي ليبيري ولا لينيرجي برودويت. تمشي تنجبدوا من الدياغرام دينيرجي. دونك الا بغيتي لينيرجي دو ليزون ديال لي رياكتيف، الا بغيتي لينيرجي دو ليزون ديال لي رياكتيف، شنو تدير؟ تدير لينيرجي ديال لي نيوكليون. اذا هذا نيفو دينيرجي، هذا تسمى نيفو دينيرجي، نيفو دينيرجي، نيفو دينيرجي. هذا ديال نيفو دينيرجي ديال لي برودوي، نيفو دينيرجي ديال لي رياكتيف اي لو نيفو دينيرجي ديال لي نيوكليون. كل نيفو عنده لينيرجي ديالو قدامه. صافي مزيان. الا بغيتي ديال لي رياكتيف شنو تدير؟ لينيرجي ديال لي نيوكليون، لينيرجي ديال لي نيوكليون ناقص لينيرجي ديال لي برودوي ديال لي رياكتيف. الا بغيتي ديال لي رياكتيف l'énergie ديال les nucléons moins l'énergie ديال les réactifs. الا بغيتي l'énergie de liaison ديال les réactifs. Bien sûr خصك تضرب في 10 puissance 5 mais قال لك ضربهم. الا بغيتي ديال les produits كاملين، ديال les produits كاملين، دابا ملي تنديروا لا ديفيرونس راه تنحسبوا l'énergie de liaison ديالهم كاملين، سيتادير ما معنى كاملين؟ l'énergie de liaison ديال XE، l'énergie de liaison ديال SR و l'énergie de liaison ديال النيوترون. اذا الا بغيتي ديال لي برودوي تناخذوا لينيرجي دو ليزون ديال لي نيوكليون وتنقص منها لينيرجي دو ليزون ديال لي برودوي. بغيتي ديال لي رياكتيف لينيرجي دو ليزون ديال لي نيوكليون موا لينيرجي دو ليزون ديال لي رياكتيف. صافي سي سا مزيان. وما تنساش دي سابيسونس 5. خاصك تعرف دوطخ شوز هنايا. بالنسبه لي نوترون ما تيكونش عندهم لينيرجي دو ليزون. دونك il faut mentionner que l'énergie de liaison ديال النوترون égale à 0. واش غير النوترون كاع لي بارتيكول ما عندهمش لينيرجي دو ليزون. ولكن الهيليوم مثلا، الهيليوم راه الا كان هنا ولا هنا الفوق ولا لتحت راه عنده لينيرجي دو ليزون. الهيليوم تتكون حيت نوايو، لي نوايو كاملين عندهم لينيرجي دو ليزون ولكن لي بارتيكول ما عندهمش لينيرجي دو ليزون. سيتادير عندك منين غادي دير لينيرجي ديال لي نيوكليون غتنقص منها لينيرجي ديال لي رياكتيف، شنو غتعطيك؟ غتعطيك لينيرجي دو ليزون ديال اليورانيوم وصافي، لان هذه تتساوي 0. Par contre, il a des l'énergie de liaison des nucléons moins l'énergie de liaison des produits, avec la somme de l'énergie de liaison des XE et l'énergie de liaison des SR. هذا قلنا شحال تساوي؟ 0. النيوترون ما تيكونش داخل. صافي هادشي اللي كاين. وكاينه لينيرجي برودويت. شنو هي لينيرجي برودويت؟ الا بغيتيها نيجاتيف تدير لينيرجي ديال لي برودوي موان لينيرجي ديال لي رياكتيف باش تخرج نيجاتيف. الا قال لك لا فالور ابسولو تدير ديال لي برودوي موان ديال لي رياكتيف موان لي ديال لي برودوي. صافي باش تخرج بوزيتيف. حيت بعد ما تقول لك لينيرجي برودويت لا فالور ابسولو ديالها تدير ديال لي رياكتيف تنقص منها ديال لي برودوي. تري سامبل. وما تنساش دي سابيسونس 5 ميغا الكترون. هادشي علاش تيصلح الدياغرام ديال الانرجي. راه بعض المرات تيكون العكس، بعض المرات تعطيك دي دوني تيقول لك انت رسم لينيرجي دو ليزون diagramme d'énergie. تيقول لك رسم diagramme d'énergie. Donc pour représenter هنايا diagramme d'énergie شنو تدير؟ دائما الفوق نيفو دينيرجي ديال لي نيوكليون، في الوسط ديال لي برودوي ديال لي رياكتيف وفي التالي ديال لي برودوي. صافي غتكتب هنايا لي برودوي لي رياكتيف ديالك لتحت ديال لي برودوي ديالك، وهنا تكتب لو نومبر ديال لي نوترون اللي كاينين في لي رياكتيف و بلس لو نومبر ديال لي بروتون اللي كاينين فاش في لي رياكتيف. صافي وهنايا بلي نومبر اذا خص لا ديفيرونس هنايا تكون هي لينيرجي دو ليزون ديال اليورانيوم ولا ديفيرونس هنايا تكون لينيرجي دو ليزون ديال لي برودوي. تري سامبل. Donc, en utilisant le diagramme d'énergie, c'est contre-calculer l'énergie de liaison par nucléon de noyau de l'uranium. ماشي l'énergie de liaison de l'uranium par nucléon, c'est-à-dire un diagramme d'énergie, ça تخرج غير l'énergie de liaison de noyau. L'énergie de liaison de noyau من diagramme d'énergie. إذا بغا ديال اليورانيوم كاين في لي رياكتيف، c'est-à-dire on va faire l'énergie ديال les nucléons moins l'énergie ديال les réactifs. On va mentionner que l'énergie de liaison ديال neutron égale à 0. Donc la différence entre les deux, ديال les nucléons moins ديال les réactifs, c'est l'énergie de liaison du noyau ديال l'uranium.
بيان سور 10 à puissance 5. ولكن هو قال لك باغ نيوكليون غتاخذ داك لينيرجي دو ليزون اللي خرجت لك غتقسمها على اش؟ على 235 غتعطيك لينيرجي دو ليزون باغ نيوكليون. حيت مع الزربه تتقرا لينيرجي دو ليزون تخرج من هنا ديريكتومون راه باغ نيوكليون خصك تقسم على داكشي اللي خرجتي من الدياغرام تقسمو على مزيان. لينيرجي دلتا او زيرو برودويت باغ لا رياكسيون دي. ها هي لا رياكسيون دي، ها هما لي رياكتيف تحطوهم في الوسط ولي برودوي حطوهم هنا. وهنايا شحال عندك ديال لي نوترون في لي رياكتيف وشحال عندك ديال لي بروتون في لي رياكتيف. تستخدم غير في لي رياكتيف. صافي مزيان. اذا شنو قال لك هنا؟ لينيرجي دلتا او زيرو برودويت باغ لا رياكسيون دي. اذا البرودوي شنو قلنا؟ قال لك لا فالور ابسولي. كون ما قالكش لا فالور ابسولي غتخرج نيجاتيف بيان سور، غدير ديال لي برودوي موان ديال لي رياكتيف. ولكن بما ان لا فالور ابسولي دونك غدير ديال لي رياكتيف موان ديال لي برودوي. ما تنساش دي سا بيسونس 5 باش تخرج من ميغاليكترون. مزيان. اذا لي كيسيون الاولى ساهلين. ها انت صحتي الاسئله اللي تتحطوا الدياغرام ديال الانرجي بحال تيتعاودوا صافي. مزيان. Il se produit dans le Soleil des réactions nucléaires dues essentiellement à la transformation de l'hydrogène selon l'équation de 4 hydrogène A1 donne l'hélium 4,2 et l'électron ou le positron 2. إذا باش نكتبوا البوزيترون ولا الإلكترون هنايا دونك 4 عندنا 4 ديال الكونسيرفاسيون ديال لا شارج 4 وهنا 2 هنا خصها تكون 2 إذا بلس. إذا هذه بلس 1 سيتادير هنايا وقع شنو؟ ليميسيون ديال ليليمون ديال البوزيترون. مزيان. اذا عندنا رياكسيون ولكن هاد الرياكسيون ماشي بحال لي رياكسيون العاديين. هنا عندك واحد كوفيسيون، كاين واحد الكوفيسيون هنا وكاين واحد الكوفيسيون هنا. راه تيدخلوا في لي كالكول هاد لي كوفيسيون. غالبا تتكون الرياكسيون نيوكليير سون كوفيسيون، ولكن ملي تيكون عندك لي كوفيسيون تيدخلوا في الكالكول. ما تنساش احنا نوريك فين تيدخلوا بالضبط. مزيان. قال كالكولي اون جول l'énergie delta E produite par cette transformation. Delta E produite par la valeur absolue. احنا تنحسبوا delta E عاد من بعد تنديروا la valeur absolue. اذا delta E تخرج بنيجاتيف ودير لها la valeur absolue تبدا بوزيتيف. ولكن ما تنساش اون جو قلنا لينيرجي برودويت تنحسبوها منياش؟ اما من لي ماس اما من ال. هنا عطاك لي ماس. ملي تعطيك لي ماس شنو تدير؟ لا ماس ديال لي برودوي موان لا ماس ديال لي رياكتيف تضربها في 931.5 تتخرج بالميغا الكترون فولت. ومنين تخرج بالميغا الكترون فولت تستعمل هاد الوراسيون هذه الفوقانيه، يعني ستادير تضرب في 1.6 هذا الرقم 10 puissance moins 13 تيعطيك بالجوج. اذا في الاول تتخرج بالميغا الكترون فولت وتتحولها تضرب في هذا العدد تتخرج بالميغا الكترون فولت. مزيان. دابا كيفاش غادي دير؟ حيت كاين لي كوفيسيون دير لا ماس ديال الهيليوم راه كاينه الفوق باليو تدخلها باليو بلس 2 لا ماس ديال البوزيترون حتى هي كاينه الفوق بلس 2 لا ماس ديال البوزيترون. بحال تستخدم في الشيمي في لافونسمون تدير معاه الكوفيسيون ستوكيوميتريك ديالو حتى هنا تدير الكوفيسيون 2 لا ماس ديال البوزيترون موان 4 لا ماس ديال الهيدروجين A1. وداكشي اللي خرج لك يخرج لك بالاو غضرب في 931.5 باش تخرج بالميغا الكترون فولت، ولا خرجت بالميغا الكترون فولت باش تحولها لجول حيت قال لك اون جول تضرب 1.6 هذا الرقم 10 puissance 13 تخرج بالجول ديريكتور. اذا هنا ما تنساوناش لي كوفيسيون اللي كاينين هنا راه تيدخلوا في الكالكول. تري بيان. اذا هاد لينيرجي لا تخرج لك نيجاتيف غدير لها لا فالور ابسولوت تولي بوزيتيف. مزيان. قبل ما ندوزو ل 2 بغيت نمونسيوني هنا واحد المساله. هاد دلتا او اللي عندك هنا راه ديال 4 هيدروجين، يعني ماشي ان سول هيدروجين راه 4 هيدروجين. يعني الا بغيت ان سول هيدروجين لينيرجي اللي تعطيني ان سول هيدروجين شنو تندير؟ غناخذ هاد دلتا او اللي خرجت لي بلا فالور ابسولي ديالها غنقسمها سور 4. الا قسمت هاد لينيرجي سور 4 غتعطيني لينيرجي ليبيري بار ان سول نوايو ديدروجين. اذا هاد لينيرجي نقسمها على 4 تعطيني ديال 1. مزيان. غتقول لي علاش تقسمها على 4؟ خليها هكاك انت ما تقسمش. انا غير قلت لك الا بغيتي لينيرجي ديال وحده. دابا هو شنو قال لك هنا؟ كالكولي اون جول لينيرجي دلتا او برودوي بار سيت ترانسفورماسيون. قلنا غادي دير لا ماس ديال لي برودوي مع لي كوفيسيون ستوكيوميتريك ديالهم موان لينيرجي ديال لي رياكتيف ضرب في 931.5 وضرب في داك 1.6 10 puissance moins 13 باش تحول لجول. صافي ساليتي الكيسيون. انا قلت لك الا بغيتي لينيرجي ديال واحد ان سول نوايو تتحسب انت عادي لينيرجي ديالك كما قلنا
الا بغيتي ديال واحد خصك ديفيزي هاد لينيرجي باغ 4 باش تعطيك لينيرجي ليبيري باغ ان سول نويو ديدروجين تري كلير مزيان. اما هنايا ما قالكش ديال واحد، قالك ديال سيت ترانسفورماسيون فيها 4، اذا انت تحسب عادي لي ماس د هذا لا ماس د هذا ناقص لا ماس د هذا ودير داكشي ديالك. الا بغيتي ديال واحد سيتادير الا قال لك في شي كيسيون في شي اكزيس واحد اخر ديال هيدروجين واحد الفو ديفيزي هاد لينيرجي اللي حسبتي عادي ديفيزي باغ 4 تعطيك ديال واحد. De 2. Trouver en nom la durée nécessaire à la consommation de tout l'hydrogène présent dans le Soleil. Sachant que l'énergie libérée chaque année par le Soleil selon cette transformation et ES est égale à 10 à la puissance 34 jours. قال لك اسيدي شحال عندك من عام باش يتكونسوما الهيدروجين اللي كاين في السولي كامل، شحال خاص من عام، بحيث ان تعطي هاد الترانسفورماسيون هذه تتوقع تعطينا شحال؟ تعطينا 10 بيسونس 34 جول. مزيان. اذا باش نحسبوا شحال عندك من عام الفو كالكولي شحال هي الانرجي ليبيري باغ توت ليدروجين اللي بريزون دون لو سولي. خصنا نحسبوا الانرجي اللي غادي يعطيها الهيدروجين كامل اللي كان في السولي. اذا باش نحسبوا الانرجي اللي كاينه كامله في السولي الفو كالكولي لو نومبر ديال لي زيدروجين. الفو كالكولي le nombre ديال les hydrogènes اللي كاينين فاش في السولي. Et pour calculer le nombre ديال les hydrogènes اللي كاينين في السولي il faut calculer la masse ديال الهيدروجين اللي كاينه في السولي. C'est-à-dire غادي نرجعوا لواحد الجمله كتبها لك هنايا. On considère que la masse de l'hydrogène HA1 représente 10% de la masse du soleil. غناخذ 10% غنضربها في la masse ديال السولي اللي عطانا ديجا غتعطيني la masse ديال الهيدروجين. Et une fois عندي la masse ديال الهيدروجين on peut calculer le nombre des hydrogènes A1 qui sont dans le soleil. Le nombre, on a deux relations pour calculer le nombre. Il y a un noyau dans un échantillon qui a deux relations. Il met la masse de l'échantillon sur la masse molaire fois le nombre d'Avogadro, ou bien tu as de la masse de l'échantillon qui est la masse d'un noyau. تقول لي نخدم الاولى ولا الثانيه؟ غنقول لك شوف لي دوني. شوف لي دوني. عطاك لو نومبر دافوغادرو عطاك لا ماس مولير شوف لي دوني ها هما لي دوني ما كاينه لا ماس مولير ما كاين لا لو نومبر دافوغادرو سيتادير ما غاديش دير لا ماس ديال ليشونتيون سور لا ماس مولير فور لو نومبر دافوغادرو حيدها شنو بقى لا ماس ديال ليشونتيون سور لا ماس ديال نويو ديدروجين ا مزيان حيت عندك لا ماس ديال ان هيدروجين ان نويو ديدروجين عندك لا ماس لا ماس ديال ليشونتيون شنو هو لا ماس ديال ليشونتيون هو لا ماس ديال الهيدروجين اللي كاينه في السوليد شنو قلنا قال لك ريبريزونت 10% تاخذ هاد 10% تضربها في لا ماس السولي تعطيك لا ماس ديال الهيدروجين A1 هذيك هي لا ماس ديال ليشونتيون لا ماس ديال الهيدروجين اللي كاينه في السولي 10% فوا لا ماس هذيك هي لا ماس ديال ليشونتيون غادي نقسمها علاش على هذا ولكن ثاني خص يكون عنده ميم يونيتي هذا راه بالكيلوغرام ملي نضربوه في 10% غادي يبقى بالكيلوغرام لا ماس ديال الهيدروجين اللي غادي نديرو 10% في هاد لا ماس غتخرج لي بالكيلوغرام لا ماس اللي عطاني في الدوني بالاو قال لك واحد او هي هاد لو نوم سيتادير هادي نحولها لكيلوغرام وعاد ناخذ هاد لا ماس اللي كاينه في السولي اللي قلنا غادي ندير 2% في هاد لا ماس غادي نحسبها ونقسمها على لا ماس ديال ان سول هيدروجين ولكن محوله لياش الكيلوغرام غتعطيني لو نومبر ديال لي زيدروجين اللي كاينين في السولي مزيان لا ماس ديال لي زيدروجين اللي كاينين في السولي ماشي لا ماس لو نومبر ديال لي زيدروجين اللي كاينين فاش في السولي تري بيان دابا حسبت لو نومبر ديال لي زيدروجين اللي كاينين في السولي عندي لينيرجي ديال اش ديال 4 ديال لي زيدروجين في كيسيون دو 1 ديال 4 دابا عاد غادي تفهم علاش انا قلت لك قسم على 4 غتقسم على 4 باش تحسب شنو لينيرجي ليبيري بار ان سول نويو ديدروجين اذا لينيرجي ليبيري من لي زيدروجين كاملين اللي كاينين في السولي شنو تتساوي نسميوها او بريم مثلا الانرجي اللي غادي تخرج لنا من لي زيدروجين اللي كاينين كاملين في السولي نسميوها او بريم شنو غتساوي لو نومبر فوا لينرجي ليبيري بار ان سول نويو ديدروجين هنا فين كاينه الخطوره اذا ما غاديش تاخذ هاد لينرجي اللي حسبتي في 2 1 ديال 4 هيدروجين il faut chercher l'énergie ديال ان سول هيدروجين هي اللي غادي تضربها في لو نومبر اللي حددنا قبيله
الا قلنا غادي نديرو لا ماس ديال ليشانتيون سور لا ماس ديال واحد ان نوي خاصك تشوف لينيرجي ليبيري باغ ان سول هيدروجين والانرجي ليبيري باغ ان سول هيدروجين هي الانرجي اللي حسبنا في 2 4 مقسومه على 4 غتعطيك لينرجي ليبيري باغ ان سول هيدروجين هذيك الانرجي ليبيري باغ ان سول هيدروجين هي اللي غادي تضرب في لو نومبر ديال لي زيدروجين اللي كاينه في السوليد ولو نومبر ديال لي زيدروجين اللي كاين في السوليد قلنا ملي غادي تجيبهم غدير 10% في لا ماس ديال السوليد تعطيك لا ماس ديال لي زيدروجين اللي كاين في السوليد الاو اللي كاين هنا تحولها لكيلوغرام ودير لا ماس ديال ليشونتيون سور لا ماس ديال ان سول نوي غتعطيك لو نومبر داك لو نومبر ديال لي زيدروجين بيان سور غادي تضربو في الانرجي ديال ان سول هيدروجين شنو هي الانرجي ديال ان سول هيدروجين هي الانرجي اللي كاينه هنايا سور 4 ودير الكالكول ديالك غتحسب بها الاو بري هي l'energie libérée من toutes les hydrogènes présents dans le soleil. غتاخد داك الانرجي راه بالجول غتكون بالجول بيان سور غتكون بالجول غتقسمها على الانرجي ديال العام الانرجي ليبيري شاك اني هي هذه ديك الانرجي اللي خرجت لك غتقسمها على هذه غتعطيك شنو شحال عندك من عام هو لو نومبر ديال لي زاني pour consommer toutes les hydrogènes présents dans le soleil. ماشي نتمنى تكونوا استفدتوا الا ما بانتكمش مزيان عاود الفيديو باش تفهم مزيان ماشي اذا هاد الكاتخ اللي دايرين هنايا هو التريك لاستيس اللي كاين هنايا ديك الكاتخ هنايا هي اللي يقدر الواحد كاين اللي غادي ياخذ هاد الانرجي هادي ويضربها في لو نومبر اللي حسب لو نومبر ديال لي زيدروجين ان اللي حسبها من السوليد هذا خطا حيت هاد الانرجي هادي اللي حسبتي في 2 ديال 4 هيدروجين ضربها في لو نومبر ديال لي زيدروجين لا خصك تاخذ الانرجي ديال ان سول نوايو ديدروجين هو اللي ضربو في لو نومبر ديال لي زيدروجين والانرجي ديال ان سول هيدروجين هي الانرجي اللي حسبتي في 2 تقسم على 4 عاد ضربها في لو نومبر ديال لي زيدروجين اللي كاينين فاش في السوليد وعاد تقسم على او اس باش تعطيك شحال عندك منها مزيان بالنسبه للسوليسيون السؤال الاول قلنا دي رياكسيون دو فيزيون قلنا هي راه عارفين قلنا رسمنا شنو هي الفيزيون دياغرام دينيرجي قال لك الانرجي دو ليزون باغ نيوكليون قلنا بالدياغرام ديال الانرجي تنخرجوا غير الانرجي دو ليزون دو نوايو قلنا بغا اليورانيوم سي رياكتيف سيتادير الانرجي ديال لي نيوكليون موان الانرجي ديال رياكتيف 10 puissance 5 غتخرج لك 0,0 179 10 puissance 5 méga électron. هذه l'énergie de liaison du noyau. هو طلب منك l'énergie de liaison par nucléon. C'est-à-dire diviser هذه l'énergie هذه على A. هي 235. هتجيك 7,62 méga électron volt par nucléon. مزيان. 1, 2, 2. L'énergie produite par les réactions. بما ان داك لا فالور ابسولي. الا ما كانش لا فالور ابسولي غادير لي برودوي موان لي رياكتيف. داك لا فالور ابسولي لي رياكتيف moins les produits 10 à puissance 5. صافي مزيان dans ce cas là غادي تخرج لك هي 180 méga électron volt 180 méga électron volt بالنسبه للسؤال اللي موراه هنايا فوا 10 180 méga électron volt. مزيان هذه بالنسبه ل 1 2 180 méga électron volt. 2 قال calculer en joule l'énergie produite. اذا غادي دير لا ماس ديال لي برودوي حيت عطاك لي ماس لي دوني لي ماس ديال لي برودوي موان لي ماس لا ماس ديال لي رياكتيف ولكن تيدخل مع لي كوفيسيون سيتادير لا ماس ديال الهيدروجين بلس 2 لا ماس ديال البوزيترون موان 4 لا ماس ديال الهيدروجين A1 غتخلي بالاو غتضرب في 931.5 باش تحول ميجا الكترون فولت وتضرب في هذا لو نوم باش تحول لجول حيت قال لك اون جول غير هاد الانرجي اللي حسبتي راه ديال 4 هيدروجين صافي غادي تخرج لك هاد الانرجي هادي ديال 2 1 هي 24.7 ميجا الكترون فولت هادي بالميجا الكترون فولت ومنين غادي تحولها غادي تولي 3.96 10 puissance moins 12 جول de 2 قال لك trouver les années اللي كاين en nom la durée nécessaire trouver la durée nécessaire بالon اذا pour trouver بالon قلنا غادي نمشيو نحسبوا الانرجي اللي غادي تخرج لنا من toutes les hydrogènes présents dans le soleil
اذا غادي نمشيو نحسبوا لو نومبر ديال لي زيدروجين. قلنا غادي نحسبوا اولا لا ماس ديال ليدروجين اللي كاين في السوليل، تاخذ البورسونتاج فور ماس السولير غتعطيك لا ماس ديال لي زيدروجين اللي كاين في السوليل، ومن لا ماس سور لا ماس ديال ان سول نوايو حول الكيلوغرام بيان سور. هذا الاو يعني هذا لو نومبر غتضربوا في هذا باش تحول الكيلوغرام، وتاخذ لا ماس ديال ليشونتيون اللي حسبتي بهذا البورسونتاج وهذا لا ماس وتقسموا على لا ماس الواحد غتعطيك لو نومبر ديال لي زيدروجين. مزيان. واش غتضربوا في هذا الدلتا او؟ لا، قلنا هاد الدلتا او اللي خرجت في 2 4 2 1 غتقسم على 4 باش تعطيك لينيرجي ديال ان سول هيدروجين. هذيك لينيرجي ديال ان سول هيدروجين هي اللي غتضرب في لو نومبر اللي غادي يخرج لك. صافي، داكشي اللي خرج كامل غتقسموا على او اس اللي هي 10 puissance 34 جول، غادي تخرج لك دلتا تي لا دوغي نيسيسير à la consommation de tout hydrogène présent dans le solaire تخرج لك 1,19 ولا 18 تقريبا 10 puissance 10 اون. 1,19 10 puissance 10 اون. اذا نتمنى نكون فتكم شي شويه في هذا الناسيونال. اذا نتمنى لكم التوفيق حتى فيديو جاي ان شاء الله. تبارك الله.